في الفرق. جمهور الزمالك ما نسيش كلمة رب العرش نجاني. في الفيديو ده هوريك الفرق بين جمهور الزمالك وبين جمهور الأهلي. هوريك الفرق بين كرامة جمهور الزمالك وكرامة جمهور الأهلي. الصورة اللي انتوا شايفينها ده أحمد الشيخ، لاعب المقصة أو كان في المقصة قبل ما يحصل عليه خناقة بين الأهلي والزمالك، فاللاعب قرر إن هو ينضم للأهلي وطلع تصريح شهير إن رب العرش نجاني. رب العرش نجاني إن هو يعني ما انضمش للزمالك وانضم للأهلي. فطبعا بعد فترة الأهلي قرر إن هو يستغنى عن أحمد الشيخ لاعب المقصة اللي راح الأهلي، قعد فترة مثلا ممكن 3 سنين تقريبا. وجي في 2020 لما كانت اللجنة بقيادة الكابتن حسين لبيب ماسكة تقريبا أو لجنة المستشار عماد، فكان معروض على الزمالك في صفقة انتقال حر بعد استغناء الأهلي عنه. شوف بقى هنا كرامة جمهور الزمالك، شوف الفرق. جمهور الزمالك ما نسيش كلمة رب العرش نجاني. انت متخيل؟ يعني يعني اللاعب ما شتمناش ولا اي حاجه، اللاعب قال بس رب العرش نجاني. فجمهور الزمالك رفض تام وقاطع انضمام احمد الشيخ بعد ما كان خلاص خلص ووقع في نادي الزمالك. رفض والناس بدات تهاجمه على السوشيال ميديا، فاللجنه قررت ان هي خلاص مش مكملين التعاقد، واللاعب تقريبا راح تقريبا المصري باين ولا الاتحاد السكندري. ده عرفت قيمه جمهور الزمالك ان هو ما بي يعني حتى لو اللاعب مشي من عنده مثلا او ما رضيش يجي الزمالك، او هو مثلا ما كانش عنده نيه ان هو ينضم للزمالك وقال رب العرش نجاني، جمهور الزمالك رفض عودته بعد ما الاهلي استغنى عنه. رفض ان هو يجي الزمالك رغم ان الزمالك كان في حاجه لاي لاعب في الوقت ده، ولكن جمهور الزمالك عنده كرامه فرفض انضمام احمد الشيخ. الناحيه الثانيه امام عاشور، بدايه من خلوت وليد سليمان، بدايه من الاغنيه الشهيره اللي كانت في قلب النادي الاهلي في غرفه الملابس بعد المباراه لما فريق الزمالك للشباب فاز على فريق الاهلي بالدوري. ويوميها طبعا قال لك ده الاهلي هو اللي بطل الدوري، وعملوا حوار عشان يلغوا البطوله. فالفيديو اتصور، فتشوف قناه الاهلي وهي بتتكلم عن الواقعه قبل ما امام عاشور يروح الاهلي، انه لازم يتعاقب ولازم نقيم عليه الحد. وتشوف الفرق بعد ما امام عاشور اقترب جمهور الاهلي قال لك لا، امام عاشور ما ينفعش يجي عشان شتم صالح سليم. بعدها بماتش واحد جمهور الاهلي غير رايه، لان اللي بيقود جمهور الاهلي لجان، واللي بيتقال لهم بيقولوه. عشان كده لما امام عاشور راح الاهلي دلوقتي، شوف بيتغنوا بيه ازاي. شوف اللي بين العلاقه اللي بين جمهور الاهلي دلوقتي وبين امام عاشور، كل ماتش يفضلوا يتغنوا بيه ويعملوا له بتاع وشايلينه من على الارض شيل، رغم ان اللاعب شتمهم. اللاعب شتمهم وشتم رموزهم وهانهم اهانه، ولكن طبعا لان هو متقال لهم ان هم لازم امام عاشور يكون موجود في الاهلي ولازم تشجعوا امام عاشور. فتشوف جمهور الاهلي وهو بيشجعهم. حتى امام عاشور نفسه مستغرب، يعني امام عاشور نفسه مستغرب، ده دول الناس اللي انا كنت بشتمهم، ازاي ان هم بيحبوني كده. ده الفرق طبعا بين جمهور الاهلي وبين جمهور الزمالك. جمهور الزمالك ما بينساش اي حد غلط فيه او اي حد شتم ناديه، انما الناحيه التانيه في مثلا واحد شتمك وضرب الكابتن بتاعك وبالشلوت وشتم كل رموزك وشتم الرمز التاريخي بتاعك صالح سليم للنادي، شتم كل دول وانت رحت اتعاقدت معاه. فما تجيش تكلمني على مبادئ ولا على اي حاجه. جمهور الزمالك غير. جمهور الزمالك جمهور عظيم، جمهور عنده كرامه.